السلام عليكم ورحمة الله. كوارث وحروب واغتيالات، توقعات مرعبة ومخيفة من سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف للفترة المقبلة، وأول دولة عربية تدخل الحرب بعد إيران. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات. أهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في توقعات جديدة لسيدة التوقعات وخبيرة الأبراج وعالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، تحكي فيها وتتوقع أحداث مخيفة وخطيرة يشهدها العالم في عام 2026، بما فيها مجاعات وكوارث وحروب. حيث في مقابلة لسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف في توقعاتها قالت إن بايدن الرئيس الأمريكي السابق جو بايدن يصبح حديث الإعلام بسبب ظرف صحي مؤسف ومقلق في عام 26، والرئيس دونالد ترامب يواكب هذا الحدث. أرى الرئيس ترامب على الشاشات وهو يعلن الحداد أو الطوارئ في أمريكا لحدث ما. الذكاء الاصطناعي سيستخدم في عمليات التضليل والحروب النفسية والعسكرية، ويؤدي إلى صعوبة التمييز ما بين الحقيقة والإشاعة. قرارات خاطئة بسبب هذا التضليل. تقول ليلى عبد اللطيف: السلوك تغطي من جديد صحراء السعودية وأراضي ومناطق بعض دول الخليج، مما يجعل مساحات شاسعة من هذه الدول مراكز للتزحلق والسياحة، تجعل الناس في انبهار من هذا المشهد الجميل. توقعت أيضا ليلى عبد اللطيف سقوط العقل المدبر لعصابة الإتجار بالأعضاء البشرية، مما قد يسبب بلبلة إعلامية في الشارع العربي. المفاجأة ستكون عند كشف أسماء بعض المتورطين من الشخصيات المهمة، سنراهم خلف القضبان، والقانون لن يرحم أحد في هذه القضية. تقول ليلى عبد اللطيف: سنشهد انهيارا عالميا لشبكات الإنترنت من خلال مؤامرة تقطع الإنترنت عن عدة دول في العالم، وهنا أنصحكم بتحميل بياناتكم الخاصة عن طريق الروابط الآمنة. يشهد العالم سقوط نيزك في مياه أحد المحيطات، يؤدي إلى تسونامي ويسبب ارتفاعا في مياه البحر، وقد يغمر بعض المدن السياحية في منظر لم يسبق أن رأيناه من قبل. وقوة السيول والفيضانات سوف تسبب كارثة إنسانية لم يسبق لها مثيل في تاريخ البشرية. الاقتصاد العالمي في خطر، خاصة في أوروبا وأمريكا. الديون تتراكم على هذه الدول، مما سيشعل شوارع هذه الدول بسبب هذا الحدث. سنرى موجة من الجليد تضرب أغلب الدول العربية والأجنبية، سنرى ناسا محاصرة داخل منازلها المتجمدة بسبب الجليد، وحصول أزمة انقطاع للكهرباء بسبب هذه الأزمة. سنرى حدثا تاريخيا يؤدي إلى تعليق الدراسة في عدد من الدول العربية والأجنبية، وحكومات هذه الدول تأخذ قرارات بوقف التعليم لفترة زمنية محددة. فتيل الحرب يشتعل بين تايوان والصين وأمريكا وبعض الحلفاء الذين يدعمون تايوان في هذه الحرب، والصين هي الرابح الأكبر في هذه الحرب. سنرى الدبابات الصينية في قلب شوارع تايوان. أرى خطرا كبيرا بسبب الصراع على المياه في أفريقيا والشرق الأوسط، مما قد يسبب أزمة وتهديدا يؤديان إلى حدوث كارثة بسبب المياه. في عام 26 سنرى حركة نزوح واسعة من هذه الدول بسبب أزمة الغذاء والمياه. أيضا تقول ليلى عبد اللطيف خبيرة الأبراج والفلك اللبنانية إن الفترة المقبلة ستشهد ظهور مؤامرة خطيرة إلى العلن تستهدف أحد حكام العرب، وتحدث صدمة واسعة في الرأي العام العربي. أوضحت أن هذه المؤامرة ستأخذ شكل محاولة اغتيال، لكنها وفق رؤيتها ستبوء بالفشل، مما سيدفع الدول العربية إلى إدانة الحدث والاجتماع لاتخاذ إجراءات حاسمة لمواجهة التداعيات. في المقابل توقعت ليلى عبد اللطيف وقوع عملية اغتيال تطال شخصية عسكرية عربية بارزة ومهمة خلال الأشهر الأربعة أو الخمسة
الأولى من 26 أو قبل نهاية العام، مشيرة إلى أن هذا الحدث سيترك أثرًا بالغًا على المستوى السياسي والأمني. توقعت خبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف كذلك وقوع حادث إرهابي خطير خلال حفلة غنائية أو احتفال كبير داخل أحد النوادي الليلية، حيث يتحول فجأة إلى كارثة بسبب عمل تخريبي إرهابي يسفر عن سقوط جرحى وقتلى، في وقت يكون فيه فنان على المسرح يؤدي فقرته وسط حالة من الذعر والرعب. كما توقعت أن يشاهد العالم عبر شاشات الإعلام مشهد خطف شخصية مهمة وبارزة، قد تكون شخصية دبلوماسية رفيعة المستوى أو قائدا من الصف الأول، مع بقاء مصير هذه الشخصية مجهولا لفترة ما يثير قلقا دوليا. أيضا أكدت خبيرة الأبراج وسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف أن العالم وفق رؤيتها لن يشهد مرحلة سلام حقيقية في المدى المنظور، مشيرة إلى أن الحرب الحالية ستمتد لفترات طويلة لن تقتصر على مناطقها الحالية، بل ستنتقل إلى دول أخرى، ما يجعل السلام بعيد المنال. حتى في حال تحقق سلام نسبي في الشرق الأوسط، ترى خبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف أن العالم سيكون على موعد مع أخطر كارثة طبيعية تتمثل في أمواج بحرية هائلة، إعصار ضخم يبتلع مدنا ساحلية عديدة، خاصة في المناطق الواقعة بين أمريكا وأوروبا، مع احتمال تأثر بعض الدول العربية. أكدت أنها تحدثت عن هذه الرؤية منذ سنوات وترى أنها تقترب من التحقق. توقعت انهيارات جليدية خطيرة تؤدي إلى غرق مناطق كاملة تحت المياه. تحدثت خبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف عن تصاعد التوتر في الشرق الأوسط، كما رأت أن دولا مثل تركيا وفلسطين وسوريا والأردن ولبنان، إضافة إلى خريطة الشرق الأوسط عموما، ستتعرض لفوضى وتغييرات كبيرة، وقد يكون وجود بعض الدول على الخريطة السياسية للمنطقة موضع تساؤل. أيضا ضمنت توقعات سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف، قالت إن طائرات إسرائيلية ستحلق فوق الأجواء اليمنية، تلقي منشورات تحمل تحذيرات تهديدات لعدة مناطق خاصة في العاصمة صنعاء، على أن تكون المفاجأة في مضمون هذه المنشورات. وفي الولايات المتحدة الأمريكية توقعت أن تكون أيضا مدينة في أمريكا محط أنظار العالم بسبب أحداث مؤسفة وكبيرة يسقط فيها ضحايا من المدنيين وسط فوضى عارمة. توقعت بوادر اندلاع حرب جديدة بين أمريكا وأفغانستان مع عودة القوات الأمريكية إلى الأراضي الأفغانية، مشيرة إلى أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بعد مرحلة من التهديد سيتوعد وينفذ. واختتمت توقعاتها بالإشارة بالقبض على شبكة شديدة الخطورة قادرة على تعطيل الاتصالات والتشويش على المواقع الرسمية والهواتف المحمولة، وأيضا والتصنت على اتصالات كبار المسؤولين والمشاهير حول العالم، مؤكدة أن جنسيات أفراد هذه الشبكة ستشكل صدمة كبيرة للمسؤولين العسكريين دوليا. وإلى اللقاء في توقعات جديدة مع سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف، ودي كانت آخر توقعاتها منذ ساعات. في النهاية أشكركم وإلى اللقاء، بس ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد.